في الوطن العربي؟ هل هنالك نمو؟ هل هنالك ركود؟ كيف تقيم الوضع حاليا؟ يا سيدي، المواطن العربي في المشرق والمغرب في كل الوطن العربي مشغول بهمومه الخاصة، وإذا كان برز رجال في الشعر فهو لأنهم تغلبوا على الصعاب. أدلل على ذلك بما هو موجود في بلادنا شعراء شبان وشابات، في شعراء شبان أستطيع أن أقدمهم للآخر في الوطن العربي ورأسي مرفوع، شعراء مبدعون حقيقة، وهناك شعر. أنا ضد الكسل. أنا نصحت الزملاء وخاصة بهم في الأربعينات والثلاثينات أنكم لا تعتمدوا إلا على أنفسكم، لا تنتظروا من أحد أن يقدم لكم عونا. ابدأوا من الصفر، حاولوا، كدوا. الذي بيخزن مش بالضرورة أنه يخزن، يوفر قيمة نصف التخزينة ويطبع ديوان صغير، ما هي مشكلة، حتى يكون أول حجر أساس في معماره القادم إن شاء الله. طبعت العديد من الدواوين، لا سيما الدواوين الأخيرة التي كان لها وقع كبير على أدائك وعلى أيضا تتويج مسيرتك الرائعة. منها طبعا بدأت من الغابة وأصابع النجوم، ألوان من زهور الحب والبن، وسهيل، وأحزان، وكذلك هنالك الكثير. ما أحب هذه الدواوين إلى قلبك؟ يا سيدي، أنا أب 12 ولد، 6 بنات و6 أولاد، وأنا أب 12 ديوان شعر، 22 ديوان شعر أو 24 شعر. لا أستطيع أن أقول أن هذا أحب إلي من هذا على الإطلاق، لأنه عصارة عمر، وأنفقت فيه مالا، وأنفقت فيه من عمري زهرة العمر. فربما هذا لا يعود لي، يعود إلى النقاد إن وجدوا أو إذا أرادوا. لكن ربما في حالة البحث أن تبحث في عمل معين أو شيء تحصل قصائد. أنا أقول إلى حد الآن ربما ضربت الرقم القياسي في كثرة ما كتبت وما طبعت، وهذا بشهادة الآخرين. إذا كنت قد كتبت 1700 قصيدة مثلا عامي وفصيح، يكفيني من هذا الكم 300 قصيدة رائعة، يكفيني من هذا العدد كله الخمس مثلا. لأنك لو جيت، الكثرة ليست مقياس ولا معيارا، هو النوع وليس الكم. لأنك لو جيت شفت المتنبي، هذا القمة الذي تطاولت النجوم بسماء شموخها، هو لم تتجاوز قصائده 285 قصيدة. نعم. الذي ملأ الدنيا وشغل الناس. فالكم ليس معيارا، النوع هو المعيار. وأرجو أن تتوفر في بلادنا حركة نقد واعية مخلصة، لا تتعصب ولا تتحامل. أنا أرفض أنا كتبت مقدمة لديواني المجلد الخامس، نالت استحسان أكثر من الشعر. قلت لا يهمني كم كتبت، يهمني ماذا أنجزت، ماذا حققت في الكتابة المتوفرة. في بلادنا نحتاج إلى نهضة نقدية واعية متخصصة، مش نقد أي كلام على الماشي. لأنه تعرف الآن ما تناولته الصحف هو سواء النقد أو قراءة الأعمال، هو لا يأتي من باب العلاقات العامة أو من باب الصداقات، وهذا لا يخدم الأدب في شيء. صحيح. للأسف أن النقد في الآونة الأخيرة تحول إلى مجرد علاقات بين الشاعر وبين النقاد. تمام. قبل أن أطرح عليك سؤال ربما هو من النوع الثقيل والمهم والحساس والجاذب، دعنا نتحدث قليلا بنوع من الأريحية عن الجانب الآخر للأستاذ حسن عبد الله الشرفي. ما
أبرز ما يميز الأستاذ حسن عبد الله الشرفي في حياته الطبيعية، في علاقاته مع الآخرين، مع أصدقائه، هذه الأشياء البسيطة التي تعرف المستمع عن الأستاذ حسن عبد الله الشرفي كإنسان. أنا مشكلتي مع الصداقة ألخصها في التالي: أنا أنجرف إلى الصداقة بدون مقدمات وبدون أن أحاسب، ثم أنسحب منها بدون أن أحاسب وبدون مقدمات، لأسباب قد يكون السبب في البدايات بسيط وقد يكون السبب في النهايات بسيط. لكن الجميل في المسألة أنني لم أقطع علاقتي بشخص التقيته ولا صديق صادقته حتى ولو قطع علاقته بي إطلاقا. لماذا؟ لأنه أنا ممن يحملون الآخرين على السلامة. قد يكون صديقي هذا معه أعذاره، قد يكون له سبب معين، قد يكون لكن ولهذا قبل الحرب، احنا الآن قطعنا سنة كاملة من الحرب، كان المجلس هذا عامرا بالأصدقاء والشعراء من مختلف الأعمار، وكنا إلى حد الآن ننقد بعضنا بعض بطريقتنا الخاصة. هذا ما غير من ما اختلفنا إذا اختلفنا في الرأي فما اختلفت القلوب في الرأي إطلاقا، ما حملنا ضغينة. الآخرين أتركهم أمرهم إلى الله، لكن إلى حد الآن ما جرحت صديقا ولا جرحني صديق أبدا، وهذا نعمة من الله. هذه نعمة فعلا.